بايدي سويت اقوى دولمه بالعالم، وتعالوا اقول لكم شلون تسووها. اول شيء تسووه تسلقون البصل، تحفرون الباذنجان والشجر، وهذا للذبول لان هاي راح ينذب ويا الحشوه الداخلية. تمن حبه قصيرة، طماطه، وهذا القلب مال باذنجان ثرمناه. عندكم القيمه، فلفل اسود وملح، وايضا معجون الطماطه. حطينا زيت وسماق وحامض. ورا ما غلينا البصل طلعناه وسويناه هيك. طبعا يبدي اللف، واول شيء طبعا راح نلف البصل والباذنجان والشجر. هاي الطبقة الأولى للي ما يعرف الترتيب، وهاي لارا راح تعلمكم شلون طريقة اللف بهاي الطريقة. أجل نعم بنات، أعلمكم طريقة لف الدولمة. شوية تاخذون فد كمية بسيطة، نصها تقلبوها من هذا الطرف، تجيبوها من هذا الطرف، تجيبوها، وبعدين مجرد تلفوها، بس لازم تكون اللفة صحيحة وتصير هيك. مرات ما تلزق، فش تسوون؟ هيك تلزق مضبوط. نغطيه بعضود السلق. هنا اللي راح نديرها بالاخير هي عبارة عن مي حار ومعجون طماطة وحامض، تنحط على النار لمدة ساعة ونص، ساعتين. بعد ساعتين، بعد ما تشوفوها هيك نشفت، اكيد صارت جاهزة، وتعالوا نقلبها. اقوى دولمه بالعراق كله اريد. سوي tag لأعز واحد عندك، وش تقول له؟ تقول له تستاهل هاي اللقمة.